هلا والله حبايبي، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا بالف الف خير. رجعنا لكم فيديو جديد من سلسلة جديدة برمضان. اول شي طبعا رمضان كريم علينا وعليكم، وينعاد عليكم بالصحة والسلام ان شاء الله. واسف على القطعة، بس راح ابدا لكم محتوى جديد. دقيقة، راح ابدا لكم محتوى جديد. فاليوم محتوى راح يكون ردود فعل على مقالب رامز جلال. فيا اخوان، رامز جلال يعني كنت اعرفه شيء اكيد، وشاب مصري يعني عليه مقالب لدرجة أولى. فاليوم كان أول مقلبة ويا محمد رمضان، فاثنيناتنا راح نشوف وراح نشوف شنو رأي النبي. بس على فكرة إنه المقلب درجة أولى، راح نبدأ بالفيديو. فأول ما يبدأ المقلب راح أشغله، يعني ما أبدأ من الأول، لا، أول ما يبلش المقلب على طول. فقبل ما نبدأ فيديو، لا تنسون اللايك والاشتراك، واسف اذا الجودة مو واضحة، اعذروني. بس قبل ما نبدا الفيديو، لا تنسون اللايك والاشتراك، وراح اخليكم هنا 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 على الشاشة الفيديو. فخلونا نشوف الفيديو سوا. ويو، لا تنسون اللايك والاشتراك، ما ضل شي نوصل 20,000 يا اخوان. نريد قبل ما نوصل العيد نوصل 20,000، تمام يا اخوان؟ فانا اكثر فيديوهاتي راح تكون على ال shorts، يعني ما تكون على اليوتيوب. يعني انزل حلقة كل 5 ايام هيك انزل حلقة. غلط عليه. استنوني في رمضان مع رامز Never End على MBC. اخويا حبيبي، اخويا وصاحبي، وفخور بنجاحه وبيبذل مجهود. لك عوش. فيا اخوان، لهنا وخلص. فاتمنى من قناة MBC ما تغلق لي الفيديو او تسوي عليه حقوق طبعا نشر او شيء، فما اعرف. فاذا شفتوا عليه بدون حق، بدون صوت او هيك شيء، فاعذروني. فلهنا ونقول رامز جلال يعني مقالبه كل رمضان إيه، مقلب احلى من مقلب. فاذا شفتوا هذا الفيديو مو شيء، بس الجاي شيء اكيد احلى، خاصة اذا بي نسوان. اويلي يابا، تجي تصيح لك كل حراباي وي وي، فهي تضبط. فلهنا وانتهى الفيديو. لا تنسون اللايك والاشتراك وفعلون الجرس، وان شاء الله عجبكم الفيديو. وراح اسوي كل يوم ردة فعل، يعني كل يوم يومها، يعني كل حلقة ما ولا حلقة، 30 حلقة، 30 حلقة اسويها. فكل عليكم تسوون لايك وتشجعونا، وما ضل شي على 20,000، فاشتركوا بالقناة، حرام عليكم والله تشوفون الفيديو فريدكم ما تشترك. فاشترك اشترك، شنو الخسران؟ هو لايك، لايك واشتراك. اللايك ما ينطي شيء، والاشتراك بس يزيد لي دعم، ما راح يخسرك شيء. اشترك اشترك، يلا يا اخوان.